اولا ساعة انا ما نجمش نتفاجئ لانه دوار هيشر هي بالنسبة لي انا هو شعب كامل، هي منطقة كبيرة ومنطقة فيها متناقضات الكل، وفيها ناس حقيقة عطاشة ثقافة وشيخين، وناس حقيقة انا كفنان وكمتعاطي حفلات وكمنتج ثقافي اتفاجأت بجمهور، والله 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 اقولها وامضي، حقيقة جمهور سميع الى ابعد الحدود، وجمهور نظيف وجمهور classe وجمهور فاهم ايش قاعد يسمع واش قاعد يعمل، واللي très intelligent. وهذا بالطبع اذا كان نحيي فيه هو هيئة المهرجان سيادتك سي صبري على التأطير وعلى النظام وعلى التنظيم الحلو وال scène الحلوة العزيزة الغالية، والفضاء اللي هو فضاء ياسر متناسق مع بعض وحلو، وحقيقة معناها بادرة حلوة برشا. وحبيت نحييك انت بصفة خاصة على الاستقبال الحلو اللي عملتونا واللي في المستوى، وكذلك التحية خاصة للمندوبيه الجهوية للثقافة الاخت صلوحه اللي امنت بينا، وسيد الوالي كذلك اللي امن بينا، وان شاء الله يا رب يكون نور لكم. على كل حال بالنسبة للعمل بتاعنا زردة 6 هو عمل مجهود قمنا به، والمجهود هذايا بالطبع فيه اجتهاد، ومن اجتهد وصاب فله اجران، ومن اجتهد وصاب فله اجر واحد. نحن عملنا التراث الصوفي والتراث الفولكلوري، وكيفاش باش تعمل مزج بين الصوفي والفولكلوري il faut le faire، خاطر عادة انت والفرقة اللي قاعدة تخدم ما يخدم لك فرقة كاملة صوفي ولا فرقة كاملة فولكلوري من اللي يبدا لليوفا، باش تعمل mariage بيناتهم ومن غير ما تحسس بالجمهور ال différence هذيك، وتكون ماشية في الإطار تاع العمل وتكون متناسقة، il faut le faire c'est pas facile. وخدمنا عن نوبة اللي غير مستهلكين، وعملنا كذلك حتى في الجو الصوفي عملنا بحر اللي هو غير مستهلك، وعملنا حاجات اللي غير مستهلكه اللي ما خدمناش غير قبل. وهذه الاضافة اللي حبينا نضيفوها، لانه ماك تعرف الصوفي هو بحر غير بركة اغرف برك، نحن غرفنا وقمنا بمجهود وعملنا ذوق، وان شاء الله يعجب الجمهور، وان شاء الله نكونوا ضيافكم في المستقبل باذن الله. وشكرا، بارك الله فيك.